أسعد الله مساءكم بالخير جميعا. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. إذا بيجيك إنسان فاسق بنبأ يجب أن تتبين. أيها الأحبة، إذا الله كتب لكل واحد فينا الحياة راح يعيش، وإذا قدر لك وانتهى أجلك راح تموت. ما في حدا فينا مخلد، كلنا لنا ساعة بداية وساعة نهاية. لكن إنك أنت تموت إنسان عايش هذا حرام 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 شرعا. أنت تتحمل خطية خبر نشر إنسان إنه كتب له الله عز وجل الوفاة وهو مش متوفي لأنك لم تتبين، هذا إثم عليك، والناس تبدأ تتناقل هذا الخبر، أنت صاحب هذا الإثم. من الأمس انتشرت الإشاعات اللي مش عارفين شو مصدرها، ويبدو والله أعلم إنها فيه لها شيء من الترتيب والتنسيق على وفاة أخونا وحبيبنا أبو الوليد، اللي الله يحفظه ويطول بعمره ويقومه لأهله سالم غانم. الرجال ما زال موجود في العناية، ما زال موجود على الأجهزة، نسأل الله أن يقوم بالسلامة عاجلا غير آجل. لكن يا جماعة إنه توفى، والله العظيم حرام. رأفة بولاده حرام يا جماعة، رأفة بمرته حرام. ما بصير الجماعة من امبارح لليوم ما انتهت الاتصالات، ما انتهت المكالمات، هلكونا الناس بالتواصل والسؤال. ليش؟ لأنه في ناس عم بينشروا الإشاعات. هذه الإشاعة خطيتها برقبتك، ولو لا قدر الله كان في دعاء فأنت حتتحمل هذا الدعاء لأنك لم تتبين ولم تتثبت. إذا مات أي واحد فينا أدبا حتى لو بتعرف إنه توفى، إنك أنت تنشر الخبر قبل أهله أدبا ما بيصير. لازم تستنى الجهة المعنية، الناس اللي بيعنيهم هذا الشخص، أهله قرايب وناس، ويعلن أنه توفى، بعدين يا أخي خذ السبق الصحفي. أما تسوي حالك أبو عنتر وحاب تأخذ لايكات وحاب تأخذ شير على جزئية أنه أنا بدي أكون صاحب السبق، والله ما بصير. إحنا في أيام فضيلة، واتقوا ربنا بحالكم، واتقوا ربنا بأبنائكم، واتقوا ربنا بأنفسكم، لا قدر الله تصيبكم دعوة من الدعوات. هذا كنت حاب أطلع أوصله، لأنه بصراحة شيبنا من امبارح لليوم من كثر الإشاعات. ربنا يحفظكم جميعا ويتمم علينا هذا الشهر بالخير والبركة، ويسعدنا ويسعدكم إن شاء الله بعودة أبو الوليد إلى أهله وأحبابه سالما معافى بإذن الله.